Geo Wild Arabiya Channel. تتدفق الأنهار من الجبال المحيطة، فتشكل متاهة من الغابات والمروج والأنهار والبحيرات. في نهاية الموسم الممطر تمتلئ البانتانال إلى حد الفيضان. إنه عالم برمائي، وعلى المخلوقات التي تعيش هنا التعامل مع الطبيعة المتغيرة دائما. تعتمد أكبر القطاعات على غزارة هذه المياه الاستوائية. يشكل الموسم الجاف الفترة الأصعب بالنسبة إلى حيوانات المياه. تنبش في الطين بحثا عن الأعشاب المائية، وتعد حاجتها الملحة إلى الأكل أهم من الحاجة إلى تجنب التماسيح. تحترس التماسيح المتزاوجة من عدوها الأكبر الجاغوار. انخفضت المياه حوالي المتر ولا تزال تنخفض. تتدفق مياه البحيرات إلى الأحواض وتفرغ الأحواض في الأنهار. تستمر المياه بالتبخر مخلفة أرضا جافة وأحواضا موحلة. تتمركز التماسيح الاستوائية بكثافة في أصغر الجيوب المائية. لقد أكلت الأسماك كلها هنا، عليها المغادرة قريبا أو تصبح ضحايا الموسم الجاف. الوضع لا يحتمل. في جو المساء البارد فقط تستطيع التماسيح الاستوائية الهرب. إن هذه الزواحف ليست معدة للسفر لمسافات طويلة. المشية المترامية الأطراف غير فعالة، ولكن عليها البحث عن برك جديدة.